حبيت أنا كفنانة أنقل رسالة، يعني اللي يعني مش أي يعني شخص بنقل هذا الحدث، بس يعني إحنا كفنانين بنعبر عن جواتنا كيف بنرسم بالريشة والقلم. يعني فحاولوا يعني جيش الاحتلال إنه يطمسوا يعني صوت الحقيقة وصوت الصحافة، فاختالوا شيرين. يعني ما قدروا يفوتوا على المخيم لأنه ما في مقاومين وكذا وإيش، بس الحمد لله يعني فاضطروا يعني يختالوا شيرين. يعني يعني صعب الحياة، يعني بتفيكي على طاخر صوت رصاص، يعني بخوف. يعني أنا يعني جديد، يعني إلي سنة ساكنة فيه، يعني بخوف الوضع الصراحة، يعني مخيف جدا. يعني أنت بتكوني نايمة ما بتسمعي الجيش داخل والقنابل يعني الصوت، يعني مش حياة، يعني مش حياة. يعني إحنا بدنا حرية، بدنا سلام، بدنا يعني حنعيش بحياة كريمة بس فقط.